قالها لي في برا، قال لي يا ابن عمي راني جاي من كوبا. الحمد لله. نفعونا، ولكن كنت زدنا des spécialités واحدين اخرين. صح، زيد. طالب. هدرت هنايا، مازال راني مقرافي، وقلتها لك، قلت لك باللي كي قلت لهم انا عيبتني كي واحد ينيف علينا وزير، قال عيب تقولوا لي في عين صفراء عندكم اربعة موتى بالعقرب، عيب. يا وحاجه لها غايضاني، هذه اللي نقولها كاع الناس تاع ولاية النعامه، كاع مسؤولين députés وغيرهم، كي جيتنا انت عندك النيف علينا باش تقول لنا انا normalement جايني وندشن l'hôpital، مانيش عاد جاي ندور في couloir تاع l'hôpital. هذه خصنا نعمروا راسنا بها حنا. كي نلقاو الدولة واقفة معانا ولا وزير واقف معانا ويقول لنا العام اللي فات دينا القرار هنا، قال اسمعوا، هذا الشيء كبير عليكم، هذه ديروها لل psychiatrie وهذا ديروه في السبيطار نفعوا به شعبكم. مازال رانا نتراوحوا، ما درنا والو. استنى، مازال حاجه، كمل، مازال حاجه. Les ATS، قلت لي يا ودي، قلت لك راها كاينه مشكلة في القرى. اولا راهم يبلعوا، قلت انا ما عنديش منين نجيب الموادره، ما عنديش usine تاع الموادره، ولكن نعطيكم حاجة اللي هي يمكن تساعد المنطقه، نفورمو des ATS ونديرهم في بلاصة مدير في القرى في هذه الوحدات. هضرنا على قضية scorpion، قلت لك اودي راه كاينه مشكله، واحد يتلدغ في خيمة ما عند يموت في الطريق ولا مرات تموت في الطريق، ما كان اول وسائل النقل ما كانش. قلت لك اودي لو نخموا بعقولتنا نديروا كيما الناس اللي علمناهم العروبية برا في الخيام يضربوا الانسولين، نحضروا نعلموهم يضربوا l'anti-scorpion. هاك اليوم لقيت الحل وعطيت امر لل DSP، قلت له شوف، فورمي الناس، فورموا ولاد العروبيه، اذا وصلتوا الى مستوى وين ديروا هاد الابره في الخيام نعطيها لكم، انا مستعد. احنا واش رانا باغيين فوق هذه؟ لاننا احنا واش نمثلوا غشينا وشعبنا، باغيين نبروفيتو اليوم معاك وانت عاوننا. ونقول لك حاجة اخرى، مازالت حاجة اخرى. انا عجبتني كي قلت كي سنة محمد، كي قلت لل DSP حاجة قبيله، كي قلت له ودي نوضوا ديروا صوالحكم، حتى اذا خاصكم الدراهم راني هنا. سمعت ها الهضرة عبد الكريم؟ سمعت؟ خاطر نقول لك حاجه، حنا خاطر تقولوا ديروا الشعبية على بال الانتخابات، ولكن حنا ثاني هذا الشعب يسبنا، قال هذوك اللي راهم يدوا 30 مليون واش راهم يجوا يتغدوا ويتعشوا. مشكلة رانا واقعين فيها. اقل درجه الايمان اننا نبروفيتو في عهدتنا ندو حوايج للمنطقة كاملة، وسيد الوالي تمشى معنا في الخط. علاش مانيش معاك؟ ادفع النار معنا. ماشي، ارواح ارواح ارواح. من سنة الثالثة واش هي؟ هو راه يحوس على هذه اللي تاع spécialistes. لا لا، هذيك فضينا مع هذاك العام. ذكرني سماني قلت لك ويل للمصلين الذين عن صلاتهم ساهون. طيح هكا سيما. تعترفش معنا كاع. لا.